السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ j'espère كاع راكم غاية. كيما قالت لك نعيمه البدوية، نايضه نايضه اليوم مع الطاكوس. voilà، كيما راكم تشوفوا mes abonnés، وليت معكم اليوم، بغيت نشارك معكم يعني واحد الوصفة ساهله ساهله ساهله. ومين يكون عندك غير شوية تاع الاسكالوب، كيما انا، بالك في الكاميرا راه باين بزاف، غير شوية تاع الاسكالوب، ايوا تبغي ترديه بزاف، تبغي ترديه حاجة كبيره، ايا ميمي ايا ديري هاد la recette، تفكريني وديري هاد la recette. هنا ديت غير طرف صغير تاع الاسكالوب كيما راكم تشوفوا، ما كاش gros، ما كاش une quantité كبيرة ياك. وديت هنا حبه فلفله وحبه طوماطيس، راه فيا الدم تاع ال escalope. voilà، وهنايا عندي فلفله حمراء، ديت غير نص مغرف، ونص كركم، نص مغرف صغيرة تاع كركم، وشوية نتاع حرور. يعني هاد المقادير على حسب الذوق، والملح bien sûr، والموطارد، ومغرف تاع زيت. يعني اليوم بغيت يعني هاد التشرميله نتاع الاخر نتاع الدجاج، يعني نديرها بسيطه. واللي بغى يشوف التشرميله نتاع les brochettes تاع ال poulet، يعني تاع الدجاج، يعني بوصفه واحدة اخرى، يدخل، غادي نخليها لكم في الرابط، نخليها لكم وتدخلوا وشوفوها. يعني تجي حاجة من ال four وبنينه. نديرو غير شوية تاع الملح parce que غادي ندير la moutarde، على بالكم بلي la moutarde مالحة. voilà، كيما راكم تشوفوا، ها la quantité اللي ديتها تاع la moutarde، ونخلط يعني le tout، نخلط كاع le tout، وندير يعني المغرف نتاع الزيت غير باش هاد la farce يعني تنطلق في كاع les escalopes. كيما راكم تشوفوا، ندير l'équivalent تاع مغرف نتاع الزيت، ندير غير بيدي بلا غير عيني هي ميزاني كيما غادي تشوفوا. voilà، مغرف. هيا ومن بعد نخلط le tout كيما راكم تشوفوا هكا. ونتمنى يعني تجربوها، يعني هذه وصفه اقتصادية نقدروا نديروا بها طاكوس. كما قبيلة كنت نضحك، قلت لهم غادي تاكلوا طويكيس اليوم، طويكيس البلدي. voilà، هيا شوفوا كي ولات كبيره، ولات حاجة ياكلوا منها 10 تاع الريس، ياكلوا منها 10 تاع الريسان. شوفوا، voilà، كيما راكم تشوفوا، ايوا هذا طويكيس البلدي بعسكالوب، كيما قال لك بلا حدود تاع بكري، من عباس بنته تزوجت مع قنتي ولا ياكل غير، ولا مصطفى يلقاه في ال boucher commander في les escalopes، يقول له جيت نشري 2 كيلو تاع سكالوب. voilà، كيما راكم تشوفوا، هذه هي الخلطة تاعنا تاع اليوم. وغادي نجيب واحد المقله الشيرات وشوية تاع دهان، المقله نتاعي والدهانه تاعي، نشعل تشوف الغاز كيما راكم تشوفوا الشيرات، ونوجد الماكلة تاعي. بغيت باش نتعشاو بكري، يعني الانسان راكم عارفين الحال صاي ما راهش كيما بكري. voilà، باش نوالفوا واحد تاني كيرقد شوية بكري الشيرات. voilà، كيما راكم تشوفوا، ديت هاد la quantité نتاع الدهان. يعني ننصحكم كما قلتها لكم الخطرة اللي فاتت الشيرات، يعني ال poulet ولا la dinde ولا l'escalope، ولا l'escalope تاع la dinde ولا ال poulet، ماذا بكم تقلوها بالدهان ماشي بالزيت، parce que بالزيت يحرقها vite fait، mais الدهان يخليها طرية ويخليها يعطيها un très bon goût. يعني وماذا بكم يعني تدخلوا les recettes اللي راني دايرتهم، يعني حاجة من ال four. c'est dommage ما راكوش تشوفوا، يعني ما راكوش تشوفوا بزاف هاد les recettes. يعني الناس اللي راهم جدد غادي يشوفوا هاد la vidéo تاعي اليوم، يعني نقول لهم مرحبا بكم. وماذا بيا يعني تشوفوا les vidéos تاوعي اللي راهم في الاخر، اللي راهم في la chaîne، غادي يعجبوكم، على بالي بلي غادي يعجبوكم بزاف بزاف، اقتصاديين و c'est des nouvelles recettes كيما نقولوا، يعني قدم بصح انا جددتهم ب la façon تاعي. يعني كل واحد راكو عارفين في الطياب، كل واحد و la façon تاعه نتاع الطياب. وهنا من بعد شيرات ندوق، الا بغيتو تزيدوا شوية تاع les épices زيدوا، انا نكتفي بهذا القدر، c'est déjà، parce que ما تنساوش بلي الموطار تاني تمد un très bon goût. voilà، وندير كلشي. انا des fois ن préférer ناكلها غير comme ça مع الخبز وتجي حاجة من four شيرات. هذا ما نقيسوش، حرام علينا. ايوا كيما راكم تشوفوا. Voilà الشيرات، كيما راكم تشوفوا ها هما les escalopes تاوعي راهم presque طايبين، جاو حاجة من الفور. انا je préfère des fois ناكلهم غير هكا ياك. هذا همبرغر وطاكوس تاع القلاليله الشيرات، ماشي تاع المرفحين. ها هما les hamburgers تاوعي، دوك نخرج les sauces، بغيت باش من بعد نديرهم في ال four. والطاكوس ها هو، هي الاخرى la tortilla تاع الخبز تاع الترك. وهنا بغيت نخدم une sauce fromagère. هنا شديت في la sauce fromagère parce que كاين بزاف الناس اللي ما يعرفوهاش. نشعل النار، ندير petit feu. هنا ديت 2 cuillères نتاع la crème fraîche، ندير معاها شوية تاع الملح، شوية تاع الحرور، وراه الملح لا وين درت الملح؟ ها ولا الملح، شوية نتاع الملح، وندير معاها زوج تاع fromage carré comme ça، يعني اي فرماج عندي. انا ديت هذا spécial hamburger parce que عندي que ça. ونقيس كلشي، ندير كلشي لهنايا، نخلط كلشي لهنا ايوا، ونخلوها تعقد تجي impeccable، même مليحة باش ناكلو فيها هكا، نغمسو بها les frites تجي impeccable. Aujourd'hui ما عنديش هذوك les herbes اللي موالف نشريهم، c'est dommage، كملوا لي، mais نقدو ناكلوها غير comme ça تاني تجي بنينه. Voilà كيما راكم تشوفوا الشيرات، la crème fraîche تاعي بدات تطيب، يعني دوك الفرماج هذا كاع يذوب. Alors هنا je profite ندير شوية نتاع الحرور، غير رشه خفيفة الشيرات، ماشي غير هكا. Voilà شوية نتاع الملح aussi، ما نكثرش بزاف، يعني غير باش تجيني بنينه. ونخليها تعقد، غادي تبدل شوية la couleur parce que ال fromage هذا جاي شوية orange، بصح تجي une sauce impeccable، تجي صوص مطردقه. Voilà كيما راكم تشوفوا هنا، صافي تزيد ديت زوج مغارف نتاع la crème fraîche وزوج، ديت زوج، نقد نزيد ندير زوج ولا ثلاثة تاع فرماج هذاك ال carré ياك، وشوية نتاع حرور وشوية نتاع ملح، ونخليها تذوب exactement comme ça. Voilà وهنايا la farce تاعي، شوفوا كي جات شابه الشيرات، جات حاجة من ال four. انا نبغي ناكلها comme ça. وهنا راني خرجت les sauces، كيما حميد يبغي la sauce tartare، امينه sauce mayonnaise ketchup، انا راكو عارفين نموت على هاد la sauce algérienne. ايوا ونتلاقوا في le dressage après. Voilà كيما راكم تشوفوا الشيرات، ها ولا l'hamburger تاع القلاليل راه واجد. Alors هنا عندي الفرماج تاعنا نديره فوقها هكا، راني دايرة ال four يحمى، ما نقدش بيد وحده الا نحبس، l'essentiel درت comme ça. وغادي يعني من بعد نبلعهم كيما راكم تشوفوا. Voilà نبلعهم comme ça، هادي تاع ال tartare نبلعهم comme ça. هيا ودروك نجي لهنايا للطاكوس، راني قليت les frites تاوعي، نشفهم شوية. Voilà كيما راكم تشوفوا. Voilà كيما راكم تشوفوا الشيرات، هاي الورقة نتاع ال tortilla تاعي راهي هنا. ندير هنا les frites، un petit peu de frites هكذا باش نقدر نبلعه aussi. ندير شوية تاع la sauce، هاي la sauce تاعنا هادي كيما راكم عارفين، غير الاخر غير la crème fraîche، وهنا نديرو le reste نتاع les escalopes. هذا كيما قلت لكم، ouais هذا سكالوب بلدي كيما راكم تشوفوا. Ça a l'air trop bon. Ouais. T'as vu؟ Tu peux même rajouter un peu de sauce ouais, par-dessus. Ouais. نزيدو la sauce باش تجي جارية. Maman, oh s'il te plaît, que s'il te plaît. En fait, tu me rajoutes un peu de gruyère. Juste pour je fais comme ça, hein, dès que je mange, il y a du fromage. Attends صح ما تبوجيش la caméra. Ah bah regarde, je bouge plus, je vais le mettre. Voilà كيما راكم تشوفوا الشيرات، هذا هو الطاكوس البلدي. Attends, ferme-le pas tout de suite. Hein. Je sais, ça y est, arrête de parler trop. Voilà كيما راكم تشوفوا الشيرات، زدت له شوية نتاع ال gruyère، با شوية تاع ال gruyère. هيا دروك غادي نروليه ونديه يطيب في l'appareil تاع البانيني، توك نوريك معاه، تو نوري لكم. Voilà كيما راكم تشوفوا الشيرات، الطاكوس تاعي راه يطيب، غادي نزيد نخليه يطيب parce que مازال ما ولاش doré bien comme il faut. Voilà ونعاود نولي معكم في ال dressage تاع les assiettes. Voilà كيما راكم تشوفوا الشيرات، ها هو الطاكوس تاعنا وجد، نطفي عليه. Voilà الشيرات، ها هو تاعنا les hamburgers تاع القلاليل راه حاضر. راه حامي en plus. دروك شا بغيت ندير؟ Une touche finale تاع la salade من الداخل تجي à la fin. بغيت نعطيكم واحد المعلومة الشيرات، la salade باش ما تخسر لكمش، باش ما تكحالش وكاع، قطعوها، ما تقطعوهاش بالخدمي، قطعوها باليدين. Alors تقردي هذاك la couleur تاعها vert، ما تكحالش كيما راكم تشوفوا. نتمنى يعني هاد la vidéo تكون عجبتكم وجاتكم ساهله، يعني c'est pas obligé نيتيليزو غير les steaks، الكفتة باش نديرو les hamburgers ولا. يعني دخلت البصله، دخلت الكفت، دخلت الفلفله aussi، ça donne un très bon goût والمذاق aussi يتبدل. Voilà الشيرات، هذه هي العشاء تاعنا نتاع اليوم، همبرغر مع les frites، hamburger تاع القلالي aussi كيما راكم تشوفوا. وهنايا طويكيس تاع بلال. هيا بلال، روح تاكل طاكوس تاعك. و bien sûr الروبله من بعد، voilà، ما ننسوش تاني كدير الروبله. يا وروحوا قولوا في les commentaires aussi دارها موسخه. Voilà، شنو نقول لكم الشيرات، نختموا بهاد la photo شابه. شنو نقول لكم؟ J'espère تكون عجبتكم هاد la vidéo. شوفوا، كل ما نبغي ناكل، غادي نقطع الهضره، كل ما نبغي ناكل ايا ولدي ينوض يبكي هو تاني. ايا كل ما الا بغيت نشرب قهوة هكاك، لا بغيت نفطر، لا بغيت نتعشى، toujours pareil، هكا ينوض يبكي. Bref، معليش. شنو نقول لكم الشيرات؟ J'espère تكون عجبتكم هاد la vidéo وتكون سهلة وتجربوها وتردوا لي الخبر في les commentaires. و les nouveaux abonnés مرحبا بهم، و les abonnés تاوعي نقول لهم ربي يحفظكم comme d'habitude. وما تنساوش les commentaires. Allez، بسلامه عليكم، وما تنسوش l'hamburger تاع القلاليل والطويكيس aussi تسيوها. Allez، au revoir.